عسر معكم في الربيع. ندير لكم gameplay جديد وحلقه جديدة كما تشوفوا ولا معنا فانينو. قول لهم واش راكم؟ أصلاتهم. لاباس؟ ايه. المهم خوتي، اليوم ان شاء الله حنلعبوا لعبه ماينكرافت ان شاء الله، وجتني فكرة في راسي، لقيت فانينو يدور مسكين قال ما دقدق، قلت نجيبو معايا ان شاء الله ندير معاه حلقة. الحلقة تاع اليوم خوتي راح ندير شغل نديرو map. بعد ما نديرو map خاوتي، شغل نقول بانينو شاك حابين نبني ونبنيو هكا، فاهمين كيف؟ شغل زعما نشوفوا افكار نتاع الاولاد الصغار كيف يخموا. المهم خاوتي، كذلك من قبل ما نبداو الفيديو نشوفكم ديروا j'aime، قول لهم ديروا j'aime. زين. j'aime. المهم خاوتي، let's go. فانينو، دوك واش نسميوه هذا العالم؟ رايحين نديرو شغل ال map هكا، واش نسميوه؟ عالم. واش نسميوه؟ اعطيني par exemple الاسم هكذا، حبسه هكذا. انت ليش حلوة. اروح نسميوها حلوة، حل حلوة. انا درنا خاوتي عالم حلوة. تبع تعرفوا الولاد الصغار، الله يبارك ما شاء الله. انا بدينا فانينو، انا بدينا تشوفها. ايه. ها راك تشوف فيها؟ ايه. دوك شوف فيها وعاود فانينو، ها راك تشوف فيها، عاودها. اتصلوا. انا قلت له ايه، تعرفوا الجزائريين مصافقين او او خليه مسكين، لا مسكين فانينو. دوكا الاخر، دوك كيما راك تشوف عندنا الاخر، واش راك حابنا نبنيو كش ما عافسه هكذا؟ نبدي داس. نبنيو قصر. ايه. قصر والله خاوتي، كيما تشوفوا اول حاجة قال لك ابني قصر. بسم الله، باه نديرو فانينو بالحطب ولا بالحديد ولا بالحجر؟ ها. ها خير خير، وين هي؟ وين اللي نديرها؟ بديروا بالصفرة هذه. هذه صفراء. إيه. اها، نحاول نديرو قصر بالصفراء. زيد زيد لي اللون واحد اخر. وديري هذه. وين هي؟ هاي. هذه. هذه. ها. هذه هذه. هذه الحمراء. إيه. اها، اروح نبداو نبني فيها، اروح كيف نديرو؟ كبير بزاف. ايه. اها، دوك نديرو القصر اها هكذا، نسكلوها من ايها ما كبيرش فانينو، تشوف فيها ما. لا. ها كيفاش؟ ها ها ما اول خاوتي نكملوا القصة تاع فانينو. فانينو، نزيدو نديرو الوان وحدين اخرين. ايه. تبارك خاوتي، عم بين فانينو يشتري الالوان، نزيدو نديرو اللون الازرق، نزيدو نديرو اللون الاخضر كما تشوفوا خاوتي. نبنيو قصة صغيرة برك ومن بعد نزيدو شوف. ابنيني كبير. كبير بزاف. إيه. دوك نبنيوه كبير بزاف، راحت عليا خاوتي دوك ساعة وانا نبني. المهم نديرو منا دير ازرق. دوك نديرو منا البيبان، منا نخشو يا اخي. زيد قول لك شمن نخدمو عفسه خلاع خاوتي، عييت. نقول شنو اهتم. ها. اهتم جامع. جامع. ها. الله اصبعك تشوف هذا، دوك هذا ندير له جامع يا اخي. ها. هذا يعني بكم خاوتي بزاف صعيبة، نديرو هذا جامع. ها. اروح هاي. شوف التلب ها ولا هذاك مش تلب، هذاك حصان. يعني. ايه. انا فلسفة. اصبر، الحين نبنيو جامع، نديرو جامع يا اخي. ها. نزيدو نديرو اخضر، لا. دير التيني. ها. دير التيني. شينية، تعرف؟ تيني. الشينية. تيني. هذوك نديرو الشينية، ها دوك نديرو باب ونديرو وين يحط صبابط ونديرو الميضة ثانية. ها. ها انا قلت نديرو التشينية، بدا درنا خلصنا الجامع. دوكا لازم بارينو نديرو الارض يا اخي، نديرو سجادات. ها. دوك نديرو السجادات، ها اصبر، السجادات نديرهم كحل بيض يا اخي. ها. ولا نقول لك ندير لهم حمر وكحل. هذه. هذا. ها. اصبر، نديرو الاحمر والكحل. لازم يسمان. مانا. دير هنا ما نصلي. ويبف منا. ذاك نديرو ما نصلي الامام. دير الإمام، إمام ندير الإمامة. حتى مني يصلي هذه تقول. الامام لازم بانينو هو الامام، لازم هو اللي يصلي بينا بانينو. يصلي بينا، حنا نجي نصليو مولا. نزيدو نديرو الاحمر. أبني حانوس. حانوته سبيلاته. هذاك خاصو الجامع نبنيو يا اخي. هذا الحانوس هذا فيتم هذا، نعم. حانوت قصدك لينا تاع المدنية؟ نعم. لا لا فانينو مهبول تاع ليه الجامع داخل في حانوت. اها المسجد ما فيه والو، فيه غير المصاحف. واش نديرو؟ اصبر، راني قريب نكمل و فاني دوك نديرو المصاحف يا اخي. ها. اصبر، نديرو المصاحف. انا قريب. التاكي منا. منا تلسي سالي منا. ايه. مين يبان. صبر هنا نديرهم حطب زعما خاوتي كش ما كان باين وين يحطوا صبابط، اصبر زيد نحي تشوف خويا. يا اخي بانينو. كنت نديرها هنا وين يحطوا صبابط، شوف. نديروها هنايا حطب، هات لي تشوف حطب. voilà. خاوتي درنا جامعة خفيفة ظريف برك يعني باه ما نطولوش عليكم اخوتي. كما تشوفوا خلصنا الجامع بانينو دوكا. هنايا وين يصلي بينا الامام، وهنايا السجادات هنا يديروا الصف، هاي لكم في الكحله لهنا. جامع صغير برك. دوكا لازم نديروا بيبان. اصبر دوكا نديروا بيبان، ولا هم بيبان، ولا هم بيبان، بيبان. دير هذا البيبان. ها نديرو هذا. هذا. دير. voilà درنا البيبان. دوكا لازم نديرو وين يحطوا صبابط بطبيعة الحال. لازم نسكروها خاوتي قبل كل شيء. نديرو سقف بانينو، نديرو هذا الطوب يا اخي. طاح الليل، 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 طاح الليل. يا ماما ساعديش ما يعديش انا نبني. شبيك؟ ايش؟ فاين انت مطهر ولا ماكش مطهر؟ مطهر. مطهر؟ ايه. ايه مطهرش، احنا نعدي لك طهارة. اما خوتي كما تشوفوا خلصنا الجامعة، حين نديروا الشمع بطبيعة الحال. لازم الشمع في الجامع باه ينور الحالة. كما تشوفوا خوتي درنا الجامع على حسب ذوق بانينو بالالوان ومنا. عجبك بانينو الجامعة؟ ايه. عجبك؟ اصبر نكملوا، نديروا وين يحطوا سبابت. ايه. ونديروا وين ايه دير سمبلة. ها؟ دير مني سمبلة. على بالي دوكا الحين نديروا المصاحف يا اخي. حطوا هنا نزيدو هنا. okay anyway هذا هو الجامع خاوتي. هنا وين يصلي الامام. bon الامام خلينا نزرقطوها شوية، نديروا عفسه كيما هذه. voilà عفسه باهيه خاوتي. المهم خاوتي اللي نحكوا الفاتي ان شاء الله كل حلقة تجي عجبتكم خاوتي كما شفتوا. هذا هو الجمع. شغل درنا حلقة خفيفة مع فانينو. اذا راكم حابين نزيد ندير حلقات مع فانينو اكتبوا لنا تحت في ال commentaire، ان شاء الله نزيد نكثر لكم حلقات. ثاني شيء خاوتي ان شاء الله جاي سلسلة اخرى راح نحل serveur MTA شغل حياة واقعية منا. تراقبونا عما قريب. السلام. هاي فانينو نقول bye bye. bye bye. الكاميرا هاي الكاميرا ها. ايه ها هي هذه خاطيه لمبة، هاي الكاميرا، هاي. bye.